ويا عماد، موتنا خلاص. بدون فتح من الكلاب بدون الجنسيات. قسم الدول يا رب. القرف، ايه القرف ده يا عم؟ وايه صاحبنا البوت ده يا عم؟ ده بيج بوس، ده المفروض يكون لعيب يعني. الراجل في كلان علي عمر. عم كلان علي عمر ايه يا عم ده؟ مش هو؟ هو والله متعرفش بالله يا عم، ده واحد ده بشبه نفس لبسه بس مش عارف هو ولا لا. ولا هو ولا مين ده يا عم؟ ده بوت ده يا عم. هو مش هو، سيبه خلاص. امت بس بوقت بص بيلعب ازاي؟ بيلعب على الزون يا، بيحب ياخد دم في الزون ده. هو عنده مهمة يعني بيعملها ولا ايه؟ لا مش مهم، هو بيلعب كده، هو لعبه كده على الزون، بيلعب على الزون، يموت ياخد دمه في الزون. ازاي ياخد دم في الزون؟ انا احب ياخد الدم بتاعه وهو قاعد في الزون. ايه اللي هو بيعمله ده؟ مش ايه ده يا عارف. ابني؟ بس هو بيعمل ايه معايا ده؟ وانا عايز افهم زيك، عايز يقتلهم في الزون. انا مش فاهم هو بيعمل ايه. عايز يقتلهم في الزون. استنى انا اصور فيديو. بقى نستفاد بيه. بيقرا قرآن شكله. وبعدين انا موت وعرف بيعمل ايه. طب احا ايه اللي حصل ده؟ انا فاهم.